السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ اتمنى تكونوا بخير. شايفين ما شاء الله، اللهم بارك الحيوية. بصوا ما شاء الله، انا بنكشهم كده عشان يتحركوا وتتفرجوا عليهم. اللهم بارك. ما هو كده نطمن على الحاجة بتاعتنا. اللهم بارك. لا، والفراخ مخلية البط بيجري. اللهم بارك. بصوا، ده البط الخليط بتاعنا اهو. اللهم بارك. ده انا قلت لكم ذكر، واللي هناك ده ذكر ان شاء الله، ودي بطة. والباقيين بقى المسكوفي هيبقى فيهم برابر برضه. اهي في النص دي بربرة. بنعرف البربرة منين؟ بتلاقوا راسها رفيعة كده ورجلها برضو رفيعة، ما بتلاقوهاش عالية قوي زي الذكر. واللي في النص دي على فكرة ممكن تكون ذكر برضو، لان هي عمرها اصغر شوية هي والبيضة. فالله المستعان. دول اللي كنت جايباهم مع السمان. ربنا يا رب يبارك. انت واقف بتعمل ايه لوحدك؟ بصوا هما قدامهم اكل، والمية انا حطيتها لهم، وكده خلاص. الفرشة بس اللي ممكن تكون ايه، محتاجة تتزود شوية جير وكده، هنزودها. بس في غيرها محتاج خالص يعني. تعالوا بقى هنا. دول بقى الحلوين دول كانوا ثواني في النور. الحلوين دول، ده البط اهو. البط دول بطتين دول طالعين من مع البطة. تمام. في واحدة نقرة كمان، الله اعلم هنطلع نلاقيها ولا مش هنطلع نلاقيها. بصوا السمان جعان، انا ما لقيتش قدامه اكل. ماشي، فهنحط له بقى اكل. اي، اه، اللمبه حرقت ايدي. بصوا اللمبه حرقت ايدي، انا لسه طافياها. واللمبه الحمراء دي بتحرق. بصوا انا رفعتها فوق خالص اهو. اللمبه الحمراء دي بتلسع يا جدعان. ربنا يا رب يجيرنا واياكم من نار جهنم. بصوا هنا فاضل شويه ميه اهو، بس هم من كتر الفضلات سدينها، فهناخدها نغيرها. بصوا كده ما شاء الله، اللهم بارك. هما كانوا جعانين، الطبق قدامهم اصلا ما كانش فيه حاجه خالص. ربنا يا رب يصلح حالنا وحالكم، يرزقنا واياكم رزق الحياه الطيب المبارك. والميه نضفناها وجبناه. حطينا لهم 3 ايام مضاد حيوي وفيتامينات. والنهارده بقى اليوم الرابع. حطيت لهم ميه بس كفايه عليهم كده. ربنا يصلح حالنا وحالكم. بصوا صغننين قوي، شايفين البط ده اصلا حجمه صغنن. ده البطه امه اللي قلت لكم بيضها كان حجمه صغير. شوفوا هو جنبه قد ايه. البطتين دول بقى يا جماعة، عارفين البطة اللي احنا ذبحناها اللي قلت لكم كانت بتاكل البيض، وهي اصلا كان بيضها حجمه صغير. بس طبعا الذكر اللي عندي ما شاء الله اللهم بارك هو خليط مسكوفي، فتحسوا برضو ان البطة طالعة الى حد ما كويسة، واليوم بيفرق فيها. بس انا كان عيبها معايا الاكبر ان هي بتاكل البيض. طبعا احنا عارفين كلكم القصه، واللي مش عارف هيرجع الفيديوهات هيعرفها كلها. المهم ان البطه بقى اللي طلعتهم اللي هي الخليط المسكوفي بتاعتي، ما شاء الله اللهم بارك عليها. ربنا يا رب يحميها ويبارك فيها يا رب، ويتم لها بقى رؤاتها على خير كده، وتطلع لي احلى بطوطات. دول طلعوا، ولما نشفوا لقيتها خارجه بتاكلهم. طبعا بتاكلهم من مع الرومي. فطلعت بقى لما لقيتهم كان مش معايا الموبايل الصراحه، فاتصدمت. كنا في الوجبه بتاعه العصر يعني. فخدتهم بقى منها عشان خاطر ما تسيبش البيض، لان لو سبتهم لها ممكن تسيب البيض يعني اللي هي راقده عليه وما تكملش طلعان فيه. تاني يوم بصيت في البيض لقيت فيه بيضه نقره. قعدت ابص تاني بعدها ما لقيتهاش، مش شايفاها لان البطه عايزه تعضني اصلا. الله اعلم طلعت ما طلعتش ظروفها ايه. فدلوقتي احنا هنخلص هنا ونطلع نشوف الدنيا اخبارها ايه. انت رايح فين؟ رايح فين؟ رايح فين؟ الديك بتاعنا ده شكله يطلع ديك على فكرة. هو اللي فرش. لازم نظبط اماكننا فوق بقى عشان خاطر البطاطات دي قريب كده هتلاقيهم مش معانا. بس انا لو القفاصة تطلع، لان هم محتاجين يعني تخافوا عليهم من الفيران دلوقتي.
ربنا يا رب يصلح حالنا وحالكم، ادعوا لنا كده يا رب بصلاح الحال والرزق الواسع يا رب، اللهم امين واياكم. والامامير الحلوين دول مبدئيا كده عندهم ميه، والاكل العلافه محتاجه انها تتعدل بس، ورشيت هنا شويه تب وهنا شويه تب. لما تلاقوا بقى المكان ابتدى يبوظ بسرعه كده معاكم، اعرفوا ان هو خلاص كده اتجق معاهم، ان هو ما شاء الله اللهم بارك ان هم عايزين يتوسع لهم. بصوا لازم نبعدهم زي ما دايما بقول لكم عشان التنفسي بتاعهم. النهارده بقى اليوم التاسع، برضو ميه بيضه ما فيش اي حاجه، مش هبدا في التحصينه التانية دلوقتي. النهارده اليوم التاسع، وامبارح كان التامن ما صورناش، فكان برضو ميه بيضه وعلف. فانا هكتب لكم على الفيديو ده التامن والتاسع عشان الناس ما تتوهش مني. تمام. وما شاء الله اللهم بارك، يعني يستحملوا يوم ولا حاجه كمان واتنين هنا. انا ممكن بقى بدايه التحصينه الجديده ان شاء الله هخليها في المكان الجديد، يعني انا هصبر بيها لغايه ما نحطها في المكان الجديد. بصوا استنى. بصوا اللهم بارك، ده جيك. هم عايزين يتوسع له، فيا دوب عبال ما اشوف انا هعمل ايه معاهم. ومن عند بقى الكتاكيت البيضه الابيض القمر دي هقول لكم. تعالوا نطلع نشوف اللي فوق. بصوا كان عندنا امبارح حفله مانجا، ده كله ما شاء الله اللهم بارك قشر هياكلوه، وده بقى بواقي الاكل، قشر بطاطس وبصل وما شابه. تعالوا بقى نفتح لهم ونقول بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم بارك. رمي القمر بتاعنا هناك اهو، هنظبط الاضاءه بقى. واو الاكل وقع في الارض بسبب البطه المفتريه دي. انت خرجتي منين؟ خرجت من هناك، شايفين الحته الفتحه اللي هناك دي؟ هنقفلها دلوقتي. واو اخد نفسي بس ونرجع نكمل. بصوا انا مسكتها وهي ما شاء الله موسعه خالص، هندخلهم جوه بقى. بصوا هما مبدئيا كده ما شاء الله اللهم بارك، يعني جعانين بكل فخر، فعادي جعانين، بس المكان ده عايز بس تنضف. وانا كل مره بقول لكم انتوا جعانين واقوم حاطه لكم الاكل وما نضفش، لازم ننضف الاول. بسم الله ما شاء الله، وكمان 3 بيضات على الصبح، اللهم بارك اهو. ننضف بقى المكان ده الاول. مش عارفه اعمل معاهم ايه، عايزه الهيهم في حاجه كده عشان خاطر يبعدوا عني. احط لهم شويه اكل في العلافه دي. ماشي. لقيتهم خرجوا بره، اتلهوا في بواقي الاكل اللي موجوده بره، فثبت الموبايل وقلت ايه استعين بالله وابدا ايه انضف لهم كده على السريع. طبعا الاوضه محتاجه تنجرد، يعني جرده تمام كده وتظبط تظبيطه تمام، بس ان شاء الله مش النهارده، مره تانية. بس الصراحه بالمساحه كده ما بتعملش، يعني ما بتكتمش الصدر، وبتبقى سريعه كده، والدنيا برضو مهما كان بنشيل الحاجات بواقي الاكل اللي ما كلوهاش اللي هي الكبيره، بنشيل الريشه وما شابه يعني. طبعا الفراخ ما شاء الله اللهم بارك، كل ما تلمي حبه تبص تلاقيها تنكش فيها. ربنا يا رب يحسن ما بين ايدينا وايديكم ويصلح لنا وحالكم يا رب، ويرزقنا واياكم الرزق الحلال الطيب المبارك، اللهم امين. حلق حوش. المهم بقى الصدمه في ايه، ان انا وانا شغاله كده ببص هوب قاموا موقعين الموبايل في الارض. هنلم بقى دول ونكمل باقي الاوضه، لان الطيور وقعوا لي الموبايل، ونرجع نشوف هنعمل ايه. بص هما مش هيسيبوني في حالي، بصوا نكشوا دول بس عبال ما خرجت اجيب الشكاره اللي هنلم فيه. فاحنا نحط لهم اكل هناك في الحته النظيفه دي، ونجيب لهم ميه، وهم يعيشوا وانا اعيش.
بصوا قشر البصل، قشر البيض ده طبعا زي ما احنا متفقين ما يترميش خالص. اللهم بارك. هما يعيشوا حياتهم وانا اعيش حياتي. بصوا ده اللي انا طلعته من الاوضه. بصوا باقي الاوضه انا عايزه اجردها بقى جرده تمام، بس انا الصراحه قايله لجوزي يجيب لي جير ولسه ما جابهوش، فدعواتكم بقى معايا. هلم دول ونحط ميه هنا بس ونبقى كده خلصنا. هما ياكلوا اللي ياكلوه من قشر المانج ده وهو كتير عليهم. شويه علف عشان البطاطات دول على الاقل جعانين وواقعين من جوه ما يخسوش معانا. بس كده ننزله لهم بقى تحت. انا بنزله تحت كده عشان يبقى كتير يعرفوا ياكلوا. بس يعني حبه كده ايه يسندوا قلبهم وبعدين يبقوا ينقنقوا بقى في الحاجات دي. هنغير الميه هنا. بصوا الحلوين دول قاعدين يقرقطوا. احط لهم عيش ناشف كده واحط لهم الذره يقرقطوا فيه. والتانيين الحاجات وقعت لهم العلف بتاعهم. بصوا هحط لهم علف بس اما اقفل على اللي جوه. كده احنا خلاص حطينا ميه هنا كل حاجه تمام. هنقفل عليهم بقى. اجي ابص على البطه اشوفها طلعت البطه اللي كانت فاضله تحتها ولا ايه، عشان انا ما عرفتهاش المره اللي فاتت وانا بفرزها. فلقيت ايه تقريبا هي طالعه بس ميته. لا مش ميته، في حاجه بتنكش. بصوا بقى اهي. اللهم بارك. بس انا لو سبتها للعصر ممكن اجي ايه الاقيها طالعه برضه بتاكلها زي المره اللي فاتت. انا هاخدها هي مش عرقانه قوي وهحطها مع السمان تحت الحراره مظبوطه. في بيض بايظ هنا. ثواني كلب مسعوق. بصوا طب استني استني مش شايفه لك حاجه. امشي. دي البطه اللي طلعنا بيها. خليها هنا في الشمس سنه في حته الشمس شويه. قبل ما اعبي دول وبعدين افرط ذرتين اقشر ذرتين عشان ينشف. بصوا البطه نفست هنا حطيت عليها شويه من الشعر بتاع الذره. هعبي بقى اللي ناشفين هنا عشان اقشر شويه تانيين. هنا اكل اهو. هنجيب تاني عشان ما تبقاش تقع وعشان البط بياكل برضو معاهم. والفرخه اللي راقده الحاجه اللي راقده مش خساره فيها اي حاجه. هغير الميه نبقى كده خلصنا. يلا عدوا كله عدوا على جوه. طيب ومن عند بقى القطقطين الحلوين دول هقول لكم اشوفكم فيديو جديد ومع السلامه.